أول شوال 1446 سيكون يوم الاثنين 31 مارس 2025. وبهذه المناسبة المباركة نهنئ الشعب الجزائري بحلول هذا اليوم، يوم عيد الفطر. شوف، من أجمل ما سمعته: نحن لا نقطع صلة الرحم، إنما نقطع خبث القريب والغريب وصاحب السوء وذو الوجهين، نقطع الحقد والكذب والحسد والقيل والقال، نقطع من قال عنا ما ليس فينا ومن سمحت له نفسه بإيذائنا ولو بكلمة في حضورنا أو في غيابنا. سلام حبيباتي وصحة عيدكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله في حياتكم وحياة الناس اللي تحبوهم وفي حياة حبابكم، وينعاد عليكم ان شاء الله بالصحة ولهنا يا رب العالمين. حبيباتي، كيما راكم تشوفوا هنا كنت نوجد للعيد، كنت نوجد الماعن اللي نحطهم، كنت تعرفوا يعني اجواء يكونوا spécial ماشي كيما ساير ليام. bien sûr انا كنت دايرة في بالي بلي العيد يكون بالحد، surtout كي سمعنا بلي السعودية العيد يطيح بالحد، finalement كان بالاثنين. الحمد لله كنا ربحنا هذاك النهار، surtout انا يا البنات ولا غير كنت نخمم، خاطش كنت شحال من حاجة مازال راح نديرها. الحمد لله كنت هنا bien sûr كنت وجدت بالسبته، يعني هاد الطاولة راني شاركها معاكم بالسبت. وجدت الحلوة تاعي هنا البنات، كنت درت هاد الكاطو اللي يجي لداخل محشي بالكراميل، صابلي، البقلاوه. تاع البنات كنت درت كما كنتو تشوفوا هنايا دزيريات، البنيون، وهاد الصابلي هادوما اللي فيهم bien sûr المعجون. هذا واش كتب ربي سبحانه، هذا واش قدرت ندير، الحمد لله يا ربي. ربي يدومها نعمه ان شاء الله يا ربي، وينعاد علينا كل عام يا رب العالمين. هنا كنت نوجد البنات، كنت بالسبت، كانت هنا وقت الساعة كانت 10 تاع الليل هكذاك. كنت نوجد كامل، جبت هاد le service البنات اللي كنت شريته جديد، simple بزاف، يجو فيه 6 كيسان تاع قهوة حليب و6 تاع قهوة كحلة. ما شريتش les thermos خاطرش كانوا عندي تاع واحد service واحد اخر، تسمى قلت بلا ما نشري، كانت عندي سكوريه كلش في ال blanc، بلا يعني ما نزيد نخسر ونشري. كنت هذا البنات كنت شريته كان 530، mais انا شريته ب 480، شريته في ال solde البنات، c'est pour ça يعني ما شريتوش ب le prix ديالو. ودوكا راه مور العيد عاودوا طلعوا ب 530. simple، يجي الفم تاعو لداخل بزاف كبير، هذه الحاجة اللي عجبتني فيه، يجي كبير والكاس يجي صغير. والموديل هذا واسمو تاع الشمس. هذه هي. كنت هنا البنات حطيت هنايا les papiers تاعي كيما راكم تشوفوا bien sûr. وشوفوا malgré واحد ما يجي، انا البنات ما يجيني حتى واحد في العيد، mais نحط نفرح روحي، نفرح بنتي تكبر، تعرف واش معناتها اجواء العيد، يعني نفرحوا روحنا، هذاك هو الصح. هذاك باش نحسوا باجواء العيد، malgré تروحي تجوزيهم في بلاصة واحدة اخرى، بصح لازم نخلقوا الاجواء في دارنا. كنت وجدت السنيوه تاعي تاع قهوة حليب. كيما تعرفوا القهوة سبحان الله تاع العيد ماشي كيما تشربيها في رمضان وماشي كيما تشربيها في الايام الاخرى. وهنا البنات صبيحة العيد كنت طيبت القهوة كما كنت تشوفوا، كنت حطيت الغريبيه كنت نسيتها، حطيت القهوة، كنت نستنى الزوج يجي من صلاة العيد. شوفوا هنا بنتي كانت ناضت الصباح بكري tellement كانت تستنى. وجدت كيما راكم تشوفوا، درت الاغنية تاع اللي نعرفوها كامل تاع نهار العيد نصبحوا عليها. هذه هي البنات، كانت الاجواء ما شاء الله، ولا غير جوزت عيد الحمد لله يا ربي، ولا غير ما شاء الله جوزنا فرحانين، نقصروا، نضحكوا، نعيدوا على حبابنا bien sûr. هذه هي البنات، وحتى اللي ما نكونوش معاهم ملاح ولا نعرفوا عليهم حاجة ماشي مليحة، نجوزوا هذاك النهار واللي في القلب في القلب. هاي لك البنات هنا. وهنا البنات حبيت نشارك معكم الدوش ديالي bien sûr، هذيك التدويشه الاسطورية تاع ليلة العيد، تجي spéciale سبحان الله. alors هنا وجدت كامل، وجدت le shampoing تاعي، traitement، ال masque bien sûr، وغادي ندير هذاك le gel douche تاع اميره العرب، بزاف شباب البنات، هذيك la bouteille اللي جاية بيضة بالبوردو، بزاف بزاف شابه. وهادو البنات كنت ثاني وجدت حوايج تاع العيد. d'ailleurs انا كنت على بالي كما قلت لكم، كنت على بالي العيد يطيح بالحد، ما كنتش كاع نستنى فيها بتنين، مزية كان هذاك النهار زيادة، تسمى كان كفاني بزاف الوقت الحمد لله. alors كنت البنات وجدت هاد l'ensemble هدايا بزاف شباب، جايين la matière تاعو تاع الخيط، يجي le pantalon carré البنات، ويجي le pull تاعو يجي ما يجيش طويل حتى لتحت وما يجيش قصير quand même، يعني يغطي وشباب و simple. و d'ailleurs هاد الموديل داير حاله. هنا البنات ما فهمتش علاش بان بيض ولا بان blanc cassé، non هو جاي في ال beige clair، clair بزاف بال blanc، يجوا les manches تاعو شوية عراض، simple وبزاف خفيف. عباكم كي لبستو شغل حسيت روحي بزاف مرتاحة. هذا كنت باش نلبسو تحت العباية. هاوليك البنات، يجي les manches تاعو من تحت مزيرين ومن بعد يجي كامل bouffant من الفوقه، شباب شباب بزاف البنات. كما تعرفوا بكم في la photo مع الضو مع ال zoom كامل ما تخرجش يعني ما تخرجش la qualité شابه. وهاد les baskets البنات كنت درتهم لبسهم مع هاد l'ensemble. donc انا ما نلبسش بزاف الكلاسيك، ما نقدرش ندير حاجة تاع talon ولا parce que ما نلبسش كلاسيك. وهاد le parfum هذا لي بزاف شباب وبزاف اللي سقساوني عليه، السيسيلي هذا شباب بزاف بزاف البنات، ولا لقيتوه غير ديروا capture d'écran وشرو منه parce que روعه. عباكم ما تفهموه floral، ما تفهموه ما يبانش ولا fruité، شباب شباب بزاف بزاف. وشتو les accessoires البنات، غير منيكشات ومناقش. نقصت، كنت واحد الوقت لبس بزاف les accessoires، mais هاد العام وليت بزاف نقص، ماذا بيا غير حاجة خفيفة و bien sûr تبان وتكون شابه. ومع الاخر في العشية كامل البنات وجدت باش نلبس هاد الجبيبه هادي جاية en satin في الباج. شوفوا شابه البنات، عباكم هكا تبان simple mais في لبستها تجي بزاف شابه. جاية beige crème مع كيما راكم تشوفوا هنا ال bleu ciel، فيها القيطه نتاعها حتى لتحت، وتجي في الساتان شابه. وشنو العيب تاعها؟ تحكم بزاف les taches، يعني بالكم تشربي شوية ما برك يطيح عليك قطرة تبان موسخه، هذا هو ال défaut تاعها. شفتوا déjà ال satin فيه هذا ال problème هذا. هاد le sabot البنات ما شريتوش، كان عندي جديد، من لبستو في العيد الكبير ما زدتش لبستو، تسمى قعد لي جديد، ما شريتش sabot واحد اخر تاع الدار، ما نلبسهمش بزاف. تسمى جبدتو كان مخبي، قلت هذاك باش نلبسو مع هذيك الجبة البنات. هذه هي، ماشي لازم كيما قال واحد، المهم الانسان يدير الفال وباش يفرح فيه هذاك النهار. هذه هي البنات، انا حاشاكم راني نصور لكم فيه البنات، حاشاكم يجي كامل ب les pierres رقاق الشباب في رجل البنات. انا رحت لي حاشاكم كيفاش ما صورتوش في رجلي، يجي بزاف الشباب. وهنا حبيت نوريكم ال outfit تاع بنتي. شوفوا البنات، هنا اللي نصور لكم ماشي نهار العيد، هنا ليلة العيد، parce que بالكم نهار العيد شغل ما تقدريش تصوري، تعرف الدراري الصغار يخرجوا ما تقدريش تحكميهم. alors صورتها لكم هنا هاد la robe البنات اللي لبستها كيف كيف بزاف شابه، درت لها la matière تاعها كيف كيف تاع الخيط، parce que حاجة تاع الربيع ما تقدريش تشري لها حاجة تاع الصيف ولا حاجة تاع الشتاء. بهذيك la veste noire البنات تجي في ال blanc cassé بال gris البنات. ال sac bien sûr، ما تعرفوا الدراري صغار كاع يحبوا السيكان. هنا كنت يعني كيما قلت لكم في ليلة العيد، كنت كي دوشت لها كامل قلت لها روحي بالخف نصورك باش غدوه تكوني à l'aise، ودرت لها هكذاك à peu près كيفاش نحن نمشط لها غدوه من داك. وشنو مشط لها خير من هكا؟ bien sûr درت لها ال brushing، كنت تعرفوا دراري صغار، درت لها واحد les strass من الفوق في ال blanc بزاف شابين كامل سقساوها عليهم، فرقت لها bien شعرها من الفوق كامل. هنا قلت باش ناخذ مقتطفات. وهذه البنات انا جيت نوري لكم العباية تاع العيد البنات، هذه عباءه يعني ماشي حجاب، تاني بزاف شابه. ما فهمتش هنا في التصاور علاش تبان هكذا، ماشي هذه la couleur تاعها كامل، بانت بزاف foncée وتجي double large من تحت، تجي بزاف عريضة. انا يعني غير لبستها غير باش تشوفوها، تجي عريضة من تحت وتجي مفتوحة نصها التحتاني كامل يجي مفتوح، و les manches تاعها يجوا عراض. هنا ما فهمتش بان كلش فيها صغير، la couleur ما بانش هكذاك، mais قدامكم تجي بزاف بزاف شابه. هذه هي البنات، نتمنى la vidéo تاع اليوم تعجبكم، ما تنساونيش ب j'aime و commentaire. وفي الاخر هنا حبيت نوريكم تصاور.